من أسابيع ترامب معلن الحرب على هارفارد الجامعة العريقة واللي متخرج منها 162 من الحائزين على جائزة نوبل، واللي تعد من أهم المؤسسات التعليمية أمريكيا وعالميا. ترامب من أول بيتهم الجامعة أنها معقل لمعاداة السامية لأنها كانت بتسمح بمظاهرات معارضة لإسرائيل، وبيتهمهم كمان أنهم من مروجين ثقافة اليسار المتطرف الووك. وكنوع من التضييق على الجامعة، ترامب طلب أنه تخضع لرقابة على القبول والتوظيف، لكن الجامعة رفضت فبدأت الحرب. ألغى ترامب منح بتمنحها الحكومة الأمريكية لهارفارد قيمتها 3 مليارات دولار. بعدين زاد الضرائب على صندوقها الاستثماري، وفتح تحقيق للتأكد من أنها ما بتنتهك قوانين الحقوق المدنية. ومن كم يوم جاء كمان التطور الأكبر لما منع ترامب الجامعة من استقبال الطلاب الأجانب. الجامعة فيها أكثر من 6700 طالب من مختلف دول العالم، وبيدفعوا عشرات الآلاف من الدولارات سنويا رسوم، لكن ترامب أمر بمنعهم، وحجته أنه إحنا ما بنعطي الجامعة منح عشان يجوا بعدين يدرسوا فيها غير الأمريكيين. طيب، قرار ترامب لقى ردود فعل عنيفة من الجامعة اللي رفضت القرار، وقالت إنه هارفارد ما حتكون هارفارد بلا طلابها الأجانب، ووصفت القرار بأنه انتهاك للدستور الأمريكي، ورفعت دعوى اعتراضا على قرارات ترامب. وبالفعل قدرت قاضية إنها توقف تنفيذ القرار مؤقتا، وعلى الرغم من إيقاف القرار مؤقتا بس المخاوف منه كبيرة ومستمرة، والمسؤولين في الجامعة وفي عدة جامعات حول العالم شايفين في القرار تقويض لجامعة عريقة وللتعليم العالي في أمريكا كمان. بس إدارة ترامب مكملة في القرار وناوية تقدم طعن فيه. وترامب مكمل هجوم على الجامعة، فنشر بوست اتساءل فيه عن السبب اللي بيخليها تخبي النسبة الحقيقية للطلاب الأجانب فيها اللي هي 31%، وإنه في منهم جايين من دول مو صديقة لأمريكا ولا بيحبوها. وكرر الكلام بالصوت والصورة، وقال إنه في طلاب أمريكان أحق من هدول بالدراسة بالجامعة، وأعلن إنه طلب قوائم بأسماء الطلبة الأجانب ليتأكد إنهم كويسين. Look, part of the problem with Harvard is that there are about 31%, almost 31% of foreigners coming to Harvard. We give them billions of dollars, which is ridiculous. We do grants, which we're probably not going to be doing much grants anymore to Harvard. But they're 31%, but they refuse to tell us who the people are. We want to know who the people. Now, a lot of the foreign students we wouldn't have a problem with. I'm not going to have a problem with foreign students. But it shouldn't be 31%. It's too much because we have Americans that want to go there and to other places, and they can't go there because you have 31% foreign. Now, no foreign government contributes money to Harvard. We do. So why are they doing so many? Number one. Number two, we want a list of those foreign students, and we'll find out whether or not they're okay. Many will be okay, I assume. And I assume with Harvard, many will be bad. And then the other thing is they're very anti-Semitic. Everybody knows they're anti-Semitic, and that's got to stop immediately. هجوم ترامب على هارفارد بيستغل كل حركة أو كلمة ضدهم. يعني مثلا من كم يوم في تقرير كشف أنه الجامعة بدأت تقدم مواد تقوية في الرياضيات للطلاب اللي التحقوا بالجامعة ومستواهم متدني عن الباقي. ووقتها ومن داخل البيت الأبيض هاجمهم ترامب وقال كيف الجامعة بتقبل طلاب مو عارفين يجمعوا 2 زائد 2. But a lot of the people need remedial math. Did you see that? Where the students can't add 2 and 2 and they go to Harvard. They want remedial math, and they're going to teach remedial math at Harvard. No, wait a minute. So why would they get in? How can somebody that can't add or has very basic skills, how do they get into Harvard? Why are they there? ومن ساعات جدد الهجوم من تاني على تروث سوشيال بكذا بوست، فقال إنه بيدرس يسحب من تمويلهم 3 مليارات دولار ويعطيهم للمدارس المهنية في عموم البلاد، وإنه هذا حيكون استثمار أفضل. وقال في بوست تاني لسه بنستنى من هارفارد قوائم الطلاب الأجانب علشان ناخد قرارنا في الموضوع بعد الإنفاق الجنوني لمليارات الدولارات. نحتاج نعرف كم متطرف وكم مثير شغب المفروض ما ندخلهم بلادنا ثاني. وهارفارد بطيئة جدا في الاستجابة لطلباتنا، وهذا بيدل على الكثير.
جامعات كثيرة بتمنحها الحكومة الأمريكية منح لهارفارد تحديدا اللي التصعيد معها واصل لهذه الدرجة موضوع عليه علامات استفهام وتحليلات كثيرة، منها تقارير اليوم بتقول أنه السبب الأساسي هو الصين، بعد ما قالت وزيرة الأمن الداخلي أنه هارفارد بتحرض على العنف ومعاداة السامية وأنها تعمل مع الحزب الشيوعي الصيني. التقارير بتقول كمان أنه الجامعة بتربطها علاقات بقوة شبه عسكرية صينية بالإضافة لجامعات صينية، وزادت الشكوك أكثر من بعد ما أعلنت جامعات هونغ كونغ استعدادها لقبول الطلاب الأجانب اللي انحرموا من الدراسة في هارفارد.